السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وش راكم؟ لاباس؟ صفا بيان؟ الحمد لله. وش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل لاباس، احوالكم وصحتكم. احنا الحمد لله رانا بخير. انتم طيبين بمناسبة السنة الهجرية الجديدة، وربنا سبحانه وتعالى ينجينا من الوباء ويرفع عننا كل شيء يضرنا ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي. شكرا لكم بزاف اللي تغسيتوا العمر. الحمد لله راه لاباس ريح، يعني عنده يومين الحمد لله من اللي يريح. كما قلت لكم كان يخرج غير في الدروس، بارك الحمد لله يا ربي. ملي ديتو للطبيب ومديتو الدواء ريح. المهم اليوم ان شاء الله اليوم محرم. كما راكم تشوفوني رايحه عندي اليوم تدريب تاع السباحه. رايحه اول حاجه ندير تدريب باش اني جيت شويه بكري، ومن بعد كي نرجع ان شاء الله نولي نروح نضرب. راني خرجت اللحم وجدت كلشي، قلت باش نجي طول يكفيني الوقت نروح ندير العشاء تاع محرم. كي نخرجوا قبل نروح نشري سلاطه كاين حوايج بزاف مازالوا خاصيني. هادو كانوا غير رحله. ايوه خليكم لدعمكم لينا، وشكرا على الناس اللي سألت على عمر برضو. انا بكمل الموضوع ده تاني. الحمد لله. هو برك كيما قلت لكم قال لي خرج غير في الدروس، برك هذا ما كاين. الحمد لله. حاجة غريبة، زينب بقالها يومين أو ثلاثة بتقول لي أنا فكرني إن أنا أعمل احتفال محرم ولازم نطبخ فيه عشان دي عادة جزائرية عندنا، وأنا احنا عندنا عادة وبنحب نعمل الموضوع ده على طول. حندير اليوم شخشوخة. المهم دي هي دخلت على مركز حمام السباحة. ويلا بعد ما تخلص ان شاء الله. اني روحت للدار الحمد لله يا ربي. وصلت ما قدرتش نكمل نروح كما قلت لكم، نروح كما نقضي ما قدرتش نروح. محمود هو اللي قال لي يعني نروحوا للدار ونروح. كي نخرج من لابيسي ما قدرتش، خلاص نعيا حوايجي. ريحت، انا قعدت نريح شويه توال فونتيلاتور شويه هكا. المهم دوكا بربي ان شاء الله نوض باش ندير العشاء. بغيت غير نوضح واحد الحاجه هكا. المره اللي فاتت في العيد الكبير كنت درت طعام العشاء، يعني حبيت ندير طعام في ثالث يوم العيد. كاين بعض هكا المتتبعات قالوا لي وعلاش كل مره ديري طعام، كل مره ديري لهم طعام ديري لهم حاجه واحده اخرى. المهم البنات انا طعام درت لهم في العيد، لانه احنا عندنا عاده مثلا يوم ثاني عيد ولا ثالث عيد نديروا طعام، فانا حبيت نديرها ونشارك هكا معاهم. بالنسبه للاكلات الاخرين شوفوا انا راني هنا في الدار، يعني مش نصور لكم كل شيء ولا كل يوم ولا، لانه انا راني كل يوم نطيب، يعني نطيب. شوفوا نطيب جزائري دائما، اغلب الاوقات فقط نطيب مصري، بس ما كان نطيب الجزائري ناكلوا مع بعضنا. شوفوا انا يا اخي هما من تحت وانا اني الفوق، بصح علاقتنا ماشي كيما نقولوا كل واحد راه في داره، بالعكس انا بابي مفتوح دائما وما بابهم مفتوح دائما. يعني تلقاو مثلا جوزتي سلافاتي عندي كامل عندي، تلقاوني انا ثاني نهبط. بصح واش هي ماشي نصور كل شيء، يعني ماشي نصور لكم كي يجوني ولا كل يوم مثلا يجيو يقعدوا عندي كيما عجوزتي كانت قاعده عندي. هذا وين هبطت يسمى ماشي كيما نقولوا هما دار وانا دار، كل واحد في داره وبابه مقفول وخلاص. بالعكس حنايا يعني حنايا هما عندي وانا عندهم، هما عندي ياكلوا عندي، مثلا انا نروح ناكل عندهم نلقاهم طيبين ناكل عندهم، هما ثاني يلقاوني مطيبين نحط لهم ياكلوا، يعني يعرفوا الاكلات. وانا كيما تعرفوني يعني كل شيء نطيبوه جزائري، اغلب الاوقات فقط نطيب هكا مصري. ولا بعض قالوا لي علاش ديما طيبي لهم مثلا طعام ولا طيبي لهم حاجه واحده اخرى، وري لهم حاجه واحده اخرى. راهم عارفين كل شيء، غير طعام هكا نطيبوا غير في المناسبات ولا نتجمعوا عليه. نحب نصور لكم هكا التقاليد ولا هذه هي ندير شخشوخه. شوفوني كل ما نديرها في فيديو كاين يقولوا لي احنا هذه ما وسمهاش شخشوخه، هي اصلا تجي في الكيس نشريوها هكذا في دوك الساشيه تاعهم تجي مكتوبه شخشوخه، ويبقى كل واحد وكيفاش يقولها. حنا كاين المفرمسه اللي يقول لها شخشوخه، حنا نقولوا فرمسه، كاين بعض المناطق يقولوا عليها شخشوخه. اما المهم كل واحد وكيفاه. شوفوا هذه تاع الظفر، انا عندي هذه تاع الظفر، عندي المقطعه الاخرى بالمقص اللي تجي هكذاك، وكاين تاع الظفر. هذه انا عندي كيس تاع الظفر وعندي واحد اخر اللي مقطعه بالمقص.
المهم نقولكم على الطريقه تاعنا يعني اللي في الجزائر كيفاش نديروها. شوفوا هنا يعني في مصر انا ما علبش كامل كيف والله، بصح تولهت لهم يعني ما يديروش كيما حنا عشاء محرم. فعلى بالكم والله راني تعبانه، روحت تعبانه، بصح هكذا قلت يعني ندير الفال تاعنا ونوريهم هنايا. شوفوا وجهي حسيت في روحي ضربت فيا الشمس، لا بيسين والشمس بصح مليحه، سورتو كي عدت انا ناقصه في فيتامين د سما محتاجه الشمس. سما نفعتني بزاف، حسيت انه نفعتني بزاف، حتى رجليا كانوا يوجعوني كما قلت لكم، رجليا كانوا يوجعوني من تحت بزاف. دوك وليت نحس كي عد مثلا يتحركوا ويديروا هكا سبور تمارين هكا، وليت والله نحس بواحد الراحه يعني، ريحت الحمد لله يا ربي. فادتني ماشي غير نقول لكم تعلمت فقط، بصح في جسمي مع انه انا جسمي كان محتاج الشمس، محتاج من الرياضه هكذا، فادتني بزاف. شوفوا اول حاجه انا عندي اللحم، زي اللحم تاع العيد مكملش على بالي كامل يعني يخبيو هكا طرف المحرم هذاك. المهم كيما راكم تشوفوا انا عندي لحم، انا اللحم تاعي راه فيه يعني فيه الشحمه، فيه شويه شحمه. هنا كيما راكم تشوفوا رحيت حبه بصل كبيره، نكثروا البنات شويه هكا البصل باش تعرفوا تجينا المرقه تاعها شويه خاطره. وهنا عندي طماطم ثاني دوك نرحيها، عندي زوج حبات صغار، تسمى نتوما تكون عندكم حبه كبيره. هنا كيما قلت لكم رحيت الطماطم، نزيد لها الطماطم بسم الله. هنا نزيد طماطم تاع البطاطات. انا المهم دوكا بالنسبه لي زيبيس انا عندي اول حاجه الملح، هذا زنجبيل. انا نبغي ندير الزنجبيل في الماكله تاعي، شتا نحط هكا شويه برك. زنجبيل صبروا نقفل العين بقات تتقطر، العين بقات تتقطر. المهم هنا نزيد هذه شنو الشطه، عم بكم عندي فلفل احمر والشطه كيف هذه شطه. هنا عندي فلفل احمر، نكيل بالمغرفه احسن. هنا الكزبر تاع الجزائر مازال عندي. ديك النهار قاعده نحكي اليوم، ماشي اليوم، نعرف قبيل ولا البارح بقيت نحكي مع ماما، قالت لي شريت لك نعرف شحال من كيلو تاع كزبر، قالت لي راهم مخبيين. شريت لي زعما قبل ما كانت على اساس كيما كنت احنا ولد بعمر وجايه، هيا ما كتبش ربي، قالت لي راني غير نشري ونحط. مسكينه رجعت تخاف كي قعدت هكا عامين، انا على اساس زعما عام هكا ونروح ولا كي قعدت هكا عامين بقات تخاف. هنا راح نزيد الثوم، انا الثوم ما درتش حب، راح ندير ثوم بودره. ونزيد في الفلفل الاسود. بالنسبه للبنات اللي يكون عندهم اللحم مثلا فيه الشحمه ما تزيدوش الزيت، انا اللحم تاعي راه فيه شويه شحمه لسه ما نزيدش الزيت. اللي اللحم تاعهم ما فيه الشحمه يزيدوا شويه تاع الزيت هكذا، ونحطها باش تتقلى. كي تتقلى نولي نزيد لها غير نمرقها، هذا مكان باش ندير لها الزيت نحطها فوق. اللهم صل على النبي. السلام عليكم. ايه الحلاوه دي؟ ده الريحه جايه بنص الشارع والله، بسم الله ما شاء الله. كده بالعذر كده ضربتك؟ معلش جيبيها روحي روبيها عشان هي ضربتني. هنا البنات بالنسبه للشخشوخه انا ندير لها شويه تاع الزيت، وانا اكل بتاع سخسوخه. اكل سخسوخه ونحطها تفور. راني حطيت ديجا القدره تاعي بالماء يغلي، المهم نحطها تفور. من بعد نولي نشوفها فرات نزيد لها الماء، وهي ثم نزلها هكا بشويه الماء حتى ترجع طريه. هذا ما كان. لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني، ينسيك لا تتذكر، سلام على من يشكر. لما تذل روحك قل يا ربي يا معز،
فإذا بك تنهى وتأمر كريم لما يغمر. لما يكسر قلبك قل يا ربي يا جبار، فإذا بالكسر يجبر قادر على ما لا يقدر. لما تصير مرا قل يا ربي يا الله، يمتلئ قلبك سكر وهاب لما تصبر. لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني، ينسيك لا تتذكر سلام. يا ربي ديك السخانه ما تجي نخرج من الكوزينه حتى الوجه يشفو كفايه يرجع، ما نجي في هذا السخانه باش كفى رانا نطيب وخلاص. يعني تحيه لكامل النساء اللي راهي تدخل الكوزينه واللي راهي تطيب هكا، تحيه لكم كامل، تحيه للامهات كامل. ثاني الامهات مع التعب تاع الولاد. ان شاء الله ربي يرزق كل محروم ان شاء الله يا ربي. المهم البنات كيما راكم تشوفوا شخشوخه تاعي راني طيبتها كيما قلت لكم، حطيتها تفرم بعد شويه هكا نزيد لها شويه تاع ماء حتى نشوفوها طريه، يعني وهي في الكسكاس نزيد لها الماء. والمرقه نحيت اللحم طفيت عليها، هذا وين شويه ماء. ها هي انا زدت لها الجريوات اللي هي ماشي يقولوا لها قرع، اللي هي الكورجيت. راكم تشوفوا راهي طابت. الله يعيشك، فجات خاطره. المهم نبدا نجمرها. لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني، ينسيك لا تتذكر سلام على من يشكر. لما تذل روحك قل يا ربي يا معز، فإذا بك تنهى وتأمر كريم لما يغمر. لما